حبايبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله أيام كلها خير يا رب علينا جميعا بإذن الله. النهاردة هتكلم على حاجة بسيطة قوي في الشغل، أو خطوة بسيطة قوي في الشغل، لكن بتسهل لي جدا في وقت الشغل وسرعة الشغل كمان. هي خطوة تقسيم الشعر. زي ما انتوا شفتوا في اول الفيديو، الشعر ده تقيل جدا، والشعر اللي هو انا بعتبره اصعب من الشعر الافريقي، اللي هو الشعرايه اللي هي موجتها قاسيه شويه. زي ما انتوا عارفين، انا بحب دايما ابدا في تقسيمه الشعر، ان انا اقسم القصه بالجناب، ابدا بيهم في الاول، ابقى لسه كده بنشاطي كده، ولسه في اول تركيزي، فبخلصهم كويس، وبعد كده ابدا في الجزء اللي ورا. دايما باخد الشعر مسطره كل مره واحده، وابدا شغلي في شعر زي ده، شعر تقيل زي كده، عشان تاخدي سطر وترجعي تلم الشعر بالمشبك، ما بيتلمش معاكي كويس، والشعر تقيل على المشبك والكلام ده كله. فانا بحب اقسمه 3 كده بالطول زي ما انتوا شايفين، وتبداي في تلت تلت زي ما انت عاوزه بقى، تاخدي من هنا ومن هنا ومن هنا براحتك، تخلصي تلت تلت براحتك. بس الحركه دي بتسهل عليكي انت اصلا، لما بترجعي تمسكي الشعر بالمشبك، بيبقى سهل عليكي ان انت شداه على فوق، جايبه جذور الشعر كويس. دي بتريحني في الشغل مع الشعور التقيله. وانا طبعا زي ما بقولك، دايما بتشتغلي على الطريقه اللي تريح ايدك، بتقعدي العميله بالطريقه اللي تريح ايدك، بتقفي بالطريقه اللي تريح ايدك. المهم ان انت تبقي واقفه مرتاحه في شغلك. دي كانت بقى نتيجة الشعر في الاخر، الحمد لله. النتيجة طبعا العاملة كانت منبهرة بيها. اللي حابب يسأل اي سؤال يتفضل، ويا رب بالتوفيق لكم كلكم ان شاء الله.